بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا غسالة فرونت لود LG دايركت درايف 8 كيلو. كان العميل بيشتكي ان الغسالة قطع دار وشامم ريحة شهر، وبالكشف عليها وجدنا ان كابل الباور مقطوع، وبفضل الله ثبتناه والغسالة تعمل بحالة جيدة. للاستفسار او طلب الخدمة رجاء التواصل على ارقامنا وزيارة صفحات غسالتي على السوشيال ميديا او زيارة الموقع الالكتروني غسالتي.